السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب. على بالي حبيباتي راني مطولة عليكم شوية، غالب لظروف ما، بصح نغيب ونعاود نولي عند حبيباتي، ما عنديش وين نروح. اليوم جبت لكم هذا الكيك، حاجة شابه بزاف وبنينه بنينه بنينه بنينه، والحاجة تاني اللي اكثر منها انه مضمونه وناجحة 100%. مناسب القهوة تاع الصباح ولا قهوة تاع العشية ولا تاني كضيافه تاع الغفلة اللي يوجد. وهذه هي، نبداو ان شاء الله على بركة الله. الحاجة الاولى خياتي، ديري معاك زوج حبات بيض، هذا ما كان زوج حبات تاع البيض، ديري معاهم كاس تاع السكر وزيدي معاهم وحده la vanille. خلطوا كل شيء مليح مع بعض كيما راكم تشوفوا معايا. ما ننساوش الرشه نتاع الملح، نزيدو تاني كاس تاع الحليب وتاني كاس تاع الزيت. خلطوا كل شيء مليح تانيك مع بعض حتى يتجانسوا المكونات، وزيدوا معاهم خياتي 3 مغارف كبار نتاع كاكاو. وهنا بعد ما يتجانسوا كامل المكونات نضيف الفارينه. الفارينه هنايا نديرو كاس الاول، ضفت معاه 2 خميره كيميائية، وتاني كنضيف الكاس الزاوج كما راكم تشوفوا معايا. والعفسه اللي نخدم بها خياتي، انا نزيد ديك المغرف تاع الخل هكا باش الكيك تاعنا تجي خفيفة، ونكون موجده ال plat. درت له شوية نتاع زبدة ورشيت فوق الفارينه، وهكا نفرغ الخليط تاعنا وال plat تاعنا يكون واجد باش ندخلوه لل four. من جهة واحدة اخرى كيما راكم تشوفوا معايا، درت كاس تاع سكر، درت كاس تاع الزيت وكاس تاع حليب وزوج مغارف نتاع كاكاو. نخلطوا كل شيء في الخلاط الكهربائي، وهكا باش نخدموا la sauce chocolat نتاعنا، وهي اللي راح دير لنا الفارق في الكيك نتاعنا اللي راح يجينا بنه رهيبة. هكا هذه هي رهيبة. وهذا هو القوام اللي حصلنا عليه. هنا بعد ما طاب الكيك، جبت cure-dent، درت قاب صغيرة كما تشوفوا معايا، وحطيت sauce chocolat نتاعنا، وتاني كان عندي كوكاو محمص ومرحي حطيته فوقها وخليتها تبرد. وهكا نقول لاختي روحي قيري وخليها تبرد في غرضها، وكي تنوضي تلقايها باردة الله الله وقاعدة تقارع لك. هذا هو الشكل النهائي. انا هنايا راني نقطع فيها، والله الشيرات جات روعة، جات تاني خفيفة وصح وصفة تحمر الوجه، يعني غير جربوها ناجحة 100% من أول تجربة يعني. وتعرفوا اختكم والله غير تجيب لكم الوصفات الناجحين ناجحين 100%، يعني ما نجيش بصح كي نجي نجيب لكم وصفات ناجحين، يعني كي ديري والله ما كي خاسرة. هذا واش نقول لكم خياتي، اراكم تشوفوا في النتيجة والله غير صح تشهي. انا وحده من الناس كون شفتها قدامي هكا وحده دارتها والله مراتي هذه الوصفة، puisque انا من محبين هادو الصوالح الخفاف والظراف، وتانيك النتيجة تاعهم تكون تقنح وتطلع ال moral كيما مالف الوصفات اللي مالفه نمدهم لكم. هنا الشيرات راني نقطع فيها وكيما راكم تشوفوا معايا، عفوا راهي تترفد لي بكل صعوبة، بصح راسي خشين يسموها تترفد بالخدمي، والله ما نعاود نرفد بحاجة واحدة اخرى. هكا يعني بديت بالخدمي، يسموني نكمل بالخدمي باش ما نكثرش معا عليا، وتانيك داخله في العجز. المهم هذه هي النتيجة النهائية، والله غير صح يعني وصفة تستحق أنكم تجربوها. ودركا وصلنا لنهاية الفيديو. عندي حاجة برك نقولها لكم، هي راكم كاع faibles وراكم كاع راقدين، لا j'aime لا commentaire لا partage مع احبابكم، ونراكم ما كنتش تبانوا. مالي اتهلاو حباباتي، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلام.